الإخوان والأخوات، السلام عليكم. غادي نتكلموا اليوم على تاريخ الكاراتيه. موضوع هذا واش من موضوع طويل ومتشعب وفيه الملال المبين. لا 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 كاع ما تخافوش، ما غاديش نعاود لكم انا تاريخ الكاراتيه من الاول حتى الاخر، لا. غادي نحكيه لكم بطريقه هزليه اللي فيها شويه ديال المرح وشويه ديال المزاح. شي واحد غايقول لي راه النبق هذا، لا، والمزاح اللي كيتنكل. لا ماشي المزاح اللي كيتنكل وياك، المزاح. وشحال من صديق تيقول لك انت ديما مغوش في هاد الفيديوهات، ضحك شويه. ودابا جبدتو النحل، وانا ما كنضحكش ولكن رانا تنضحك. ونعاود لكم التاريخ ديال الكاراتيه بطريقه هزليه لانه هو موضوع ممل. وكاين شي تاريخ بعدا ديال الكاراتيه صحيح. دوك صحاب الكاراتيه الاولانيين ما كانوش تيكتبوا، الكاراتيه كله في الكاطات، التاريخ ديالو الحركات وكلشي في الكاطات. هما الكاطات هما الكتاب ديالهم، تعبروا بالكاطا صافي. راه الكتابات حتى من بعد جاو الكتاب من بعد في العصر المعاصر. عاد بداو تيكتبوا وشي تينقل من شي، واللي كتلقاه هنا كتلقاه هنا، واللي كتلقاه هنا كتلقاه هنا. وكل واحد كينتسب لشي اسلوب، راه فرحان بالاسلوب ديالو. كل حزب بما لديهم فرحون، كل اسلوب بما لديهم فرحون. وشغلهم هذاك. انا غادي نعاود لكم على الكاراتيه بصفه هزليه. انا اخترت لكم البحر باش تجلس في هذاك الكرسي، راه تما جلس وريح وتصنت ليا. وراه فوناكوشي راه جالس في الرمله، ها هو حتى هو جالس تيتصنت ومشبر الكتاب، وراه حاضي داكشي اللي تنقول. الا غلط غادي يجبد الكتيب ويجبد العصيه ويعطيني بالعصا. جزر ديال ريوكيو وكيناوا ها هما. نقدو من هنايا نبلاوجاو في البحر ونمشيو حتى لاوكيناوا، ولا نديرو شي شومبرير ونمشيو حتى لتما. المهم خلينا من المزاح وندخلو في المزاح، ما غندخلوش في المعقول. حكاية السي الكبير والكاراتيه وما يدير. السي الكبير هو هذا، ولكن راه ماشي هو مول الكاراتيه كله، هو مول الكاراتيه الشوطوكا اللي تيهمنا حنا. المهم حنا جينا غير شاهدون على العصر. حكي هزلي عن تطور مدارس الكاراتيه بالدارجة المغربية القحة. ولكن راه كتقراها، انا تنقراها في الورق واخا هي دارجة. كان يا مكان في غابر الأزمان، حتى كان الحبق والسوسان، حجر النبيل عدنان. كان واحد الشيخ كبير السن اسمه السي الكبير، عايش في واحد الكوخ بجانب واحد القرية مع حفيدو اليتيم. كان هاد الشيخ كيكتب الشعر باسم مستعار وهو القيشي، حتى لقبوه بالفنان قيشي. بعد الروايات التاريخية كتقول باللي كان سميتو القيشي حيت هو أصلو من القيش ديال تمارة أو ديال شي مدينة أخرى فين ما كنتو نتوما. عطا الله القيشات في المغرب حسب المصادر المفروغ منها. كما كتقول مصادر أخرى باللي كان سميتو القوشي، ماشي القيشي، كان سميتو القوشي حيت كان عنده واحد القوشية إلا ضرب بها بوع ليكلاي يجيبو كاو كاو، يعني جوج مرات كاو كاو كاو. عليها سماوه فنان قوشي، الفنان قوشي. كما يحكى أنه ملي كان صغير كان خدام جرديني عند واحد العجوز شينوي. من تما باش تعلم داكشي كاراتيه. هاد الشينوي كان تيبيع الحوت مقلي في الشاطئ ديال هرهورة حسب المصادر المفروغ منها. ويقال أنه كان كيتريض معاه في الصباح بكري في لابلاج الشاطئ باللغة الرومية. وكانوا كيقوموا بشي حركات غريبة بزاف. ما هيش قيلبة، ما هي حماد وموسى،
شي روينة وخلاص. على كل حال كان حفيدو داك الصغير اللي فين ما تيمشي للمدرسة تيرجع تيبكي. كانوا تيصرخوه الدراري حيت كان ضعيف الجسم وحشومي. العجوز صبر حتى هي، وفي الأخير قرر يعلم حفيدو داكشي اللي بقى عاقل عليه ملي كان صغير وكيتريد مع الشينوي في لابلاج ديال هرهورة، داك الشينوي اللي كان كيبيع الحوت مقلي. فبدا كيعلمو حركة بحركة في نص الليل بلا ما يشوفهم حتى شي حد. ثم وصى حفيدو ما يقولها حتى لشي واحد، وقالو وياك إلا فرطتي كرطتي. سيري أيام وأجي أيام حتى بدات كنقص ديك الصليخات اللي كان كياكلها حفيدو من عند صحابو. وكان تيسولو جدو هاد النهار واش فرطتي ولا كرطتي؟ فكان تيجاوبو الحفيد أنا اليوم كرطتي ماشي فرطتي. بهاد المناسبة تيقولو المؤرخين المفروغ منهم أن كلمة كرطتي اللي كان تيرددها كل يوم الحفيد هي اللي جات منها كلمة كراطي. والله أعلم. أنا غتنعاود لكم الحكاية كما عاودوها الحلايقية. على كل حال ما بقى حد كيدوز في ساحة الحفيد، وكلشي عطاه شبر ديال الاتساع بحال داكشي اللي وقع مع بروسلي حفيد داك الشينوي اللي كان تيبيع الحوت مقلي في الهرهورة. متبعني مزيان، هذا هو التاريخ. مات السي الكبير الله يذكرو بخير وكبر حفيدو ولا مهندس في المياه والغابات وما جاورهما، ونسى كاع داكشي اللي كان تيعلمو ليه السي الكبير الله ينفعنا ببركتو. شي نهار من ايامات الله تلاقى مع صحابو التلاميذ اللي كانوا تيسلخوه، ولا من بعد هو اللي كيسلخهم. فسولوه على هاد السر، فقال لهم هذاك سر ديال جدي السي الكبير الفنان القوشي او المعلم الكبير. رماو عليه العار وقالوا له سرك كبير يا حفيد السي الكبير. قال لهم أعيد، قالوا له كبير. قال لهم أعيد، قالوا له كبير. قال لهم كفى. هذه راه مسرحية قديمة مغربية، ولكن بشرط غنعلمكم بالليل وحتى حد ما يسيق الأخبار. فذلك ما وقع، وصار تعلمهم حركة بحركة. واحد النهار قال ليه واحد من صحابو النجباء اش يا سي الحفيد هاد القتة ديال الحركات اللي كنديروها وحدة وحدة علاش ما نجمعوهاش ونديروها في مرة وحدة؟ فأعجب حفيد السي الكبير بالفكرة وصار كيعلمهم القتة ديال الحركات ديال السي الكبير في مرة وحدة بدون انقطاع بيناتها. هنا تيقولوا المؤرخين المفروغ منه بأن من تما جات سمية الكاتا، يعني من القتة ديال الحركات ديال السي الكبير ثم صبحت كاتا حيت اللسان ما فيه دم. والله أعلم. مشات أيام وجات أيام وكل واحد من أصدقاء الحفيد محافظ مزيان على السر، ولكن بارطاجاه مع مجموعات أخرى، حيث كل واحد فيهم فتح مدرسة باش يقري فيها أسرار السي الكبير. مشات عاوتاني أيام وجات عاوتاني أيام وكبروا تلاميذ أصدقاء حفيد السي الكبير وفتحوا بدورهم مدارس سرية باش يربحوا سريا الفلوس على ظهر المرحوم السي الكبير، وكلهم تعلموا الناس القتة ديال السي الكبير الله يوالينا ويواليه برحمته. لكن اختلف الجميع في المقصود من قتة الحركات ديال المرحوم الفنان قوشي. واحد من الأساتذة ديال الجيل التابع سانكيام جينيراسيون قال هاد القتة خاصة بنادم كبير وممنوعة على بنادم صغير، وداكشي اللي دار في المدرسة ديالو. واحد آخر قال هاد القتة ممنوعة على بنادم كبير ما يتعلمها غير بنادم صغير، وداكشي اللي دار في الصالة ديالو. واحد آخر قال هاد القتة
تصلح البنادم الكبير والبنادم الصغير بجوجهم، وداكشي اللي دار. واحد اخر قال هاد القتة ديال البو الاب وديال الجد، هاد القتة ديال البو وديال الجد، وما تصلح غير اللي هو اب او جد، وداكشي اللي دار. واحد اخر قال هاد القتة ديال البو ماشي ديال الاب، لان السي الكبير كان كيتكا على عصا ديال البومبو، وكان ديما تيقول لحفيدو فين درتي البو ديالي هذاك المزغوب. اذا السي الكبير كان تيخدم الحركات بالبو، وداكشي اللي دار هذاك السيد في المدرسه ديالو. واحد اخر قال القتة ديال السي الكبير شأنها كبير وما يفهم معناها غير اللي عقلو كبير، اذا هي ممنوعه على اللي عقلو صغير، وداكشي اللي دار. اما انا فالامر عليا كبير، ومن الاحسن نبدل ساعه بأخرى، وداكشي اللي غندير. كثرات مدارس الكاراتيه وليت لف يشبر الارض. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.